لحمل ولا تقيل وشكون اللي قاعد البيل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل كل شي ضرب الطم وعطاها للصقيل ويشوف العالم اللي جميل البارود يصب الهار والليل ما عنده عقل وهديل يعاقب اسرائيل ويتكلم لسان طويل ويتهمها بالحجه والدليل ويقول انا هو الكبير مستحيل مستحيل ومن هذا الدور قليل فلسطين شعب واحد نبيل ويعرف كل المسائل يا ويل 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 على اسرائيل في غزه ما دارت قليل الحجر والتقتيل السب والتمكيل الضرب والتكبير الاهانه والترحيل السجون عبرت بالنازيل والاعلام زيدها بالتضليل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل على عدو اسرائيل تبغي الفتنه والمشاكل وديما تشعل في الفتيل تطفي الشمعه والقنديل وتضوي بالطائرات والقنابيل وفي السماء ترمي الابراميل وتخلي الغزاوي تايه في الليل ما يعرف الصينيه من الزنبيل وتايه اللقمه والتفصيل يا ليل يا ليل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل عينا مرقال وقيل الاجتماعات والتحاليل لبكا والدموع والعويل الشعارات والمواويل عينا مرقال وقيل الاجتماعات والتحاليل لبكا والدموع والعويل الشعارات والمواويل والدم الفلسطيني زفيسيز المزيش يشوف الهدم والهويل وإسرائيل سهل علينا صيف ولا حد ينتقوي يا ويل يا ويل عينا مرقال وقيل الاجتماعات والتحاليل لبكا والدموع والعويل الشعارات والمواويل والدم الفلسطيني ينزف ويسيف المجلس يشوف الهدم والتهويل واسرائيل سهل علينا صهيف ولا واحد ينتقو يقول يا ويل يا ويل يا ويل اشنو دير بهذا الشيخ الحزين اشنو دير بهذا المريض الهليل اشنو دير بهذا المراه الحامل اشنو دير بهذا الضعيف النحيل كل يوم دفن ودفن وترحيل طال الصمت والنوم طويل والسماء بالقنابيل لا تغيير لا تبديل في العادل في القاضي العادل اللي يحكم يدل بالاداره الاخير حتى لين هذا التنظير وشكون اللي ينصف هذا المناديل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا فلسطيني يا خليل يا عربي يا اصيل انت شجاع من جيل جيل صمودك ما بحال ومثيل ما تسلم ما ترمي المنديل غير كابو رسول معاك الجليل يا ويل يا ويل يا ويل حسبني الله ونعم الوكيل السلام عليكم.